صدقني، فهمتني ولا؟ اليوم الصباح المتسلفت 10,000 باش جيت لتونس باش نقابل الادارة الكبيرة يعمل. وانت في الحالة دي؟ مرا حاجة عينيك، فهمتني ولا؟ تستعمل في الاكسجين بال appareil في الدار، بال appareil في الدار. عندي اشكالية اختي، هبطت في الانترنت، عندي مرتي مريضه، فهم، مرض مزمن، فهمتني ولا؟ وعندها عملية في ساقها مركبة الحديد، فهمتني ولا؟ عندي حاله غربيه، واحد قال لي برا حل patente واخدم بها، حليت patente، فهمتني ولا لا؟ هنا جاه القانون ما نقراش، فهمتني ولا؟ مرتي مرضت ولت بالماكينه بتاع الاكسجين، فهمتي، في الدار والسينكيري، فهمتني ولا؟ وعامل يومي، نهار نخدم و10 راقد، فهمتي. انت حال ال patente وماكش تخلص. ومانيش نخلص، فهمتي ولا؟ كي مشيت وقت السبت الحكة تبع هذا مشيت نقابل في السيد المعتمد، فهمتي ولا؟ ما باش يسمعني، فهمتي ولا؟ وقال لي عوم بحرك، فهمتي ولا؟ ثم واحدة، فهمتي ولا؟ واحد يرحم والديهم ولا يكثر منهم الناس وقفوا معي وقفة صحيحة. يخدموا ولا مواطنين عاديين؟ والله مواطنين عاديين وما ندريش عليه يخدموا ما إيه، معناتها مش نقصد انا في معتمديه ولا في القباضه، معناتها عاونوك ليه؟ لا، واحدة تخدم في اسمها في البلدية، واحد يعيش البرة، فهمتني ولا؟ عاونوك ماديا، معناتها عاونوك بالفلوس. عاونوني ماديا بالفلوس وسكروا لي ال patente، فهمتني ولا؟ وحرك. طيب، وارتحنا منه. وارتحنا منه، وعملوا لي carnet ابيض والشهريه ما عملوا ليش، وقاعد يعاون فيا في الدواء، فهمتني ولا؟ في مصاريف الطبيه، يرحم والديه ويرحم الامي. هذوما الناس الخير. هذوما ناس الخير، فهمت؟ والسيد المعتمد نمشي له، فهمتني ولا لا؟ ما باش يسمعني وما باش يقبلني، وين نمشي له يقولوا لي ماهوش لهنا، وين نمشي له يقولوا لي ما انت علاش تمشي للمعتمد؟ نمشي قلت لهم اعطوني، فهمتني، مواد رزق وعملوا لي شهرية لمرتي، فهمتني ولا؟ السينكيري، فهمتني ولا؟ فهمتني. مرتك ما عندهاش carnet، ما عندهاش؟ عملوا لها carnet ابيض، فهمتني ولا؟ وما عملوا لهاش الشهريه، ومع الناس CNSS لا هي. carnet الابيض ما تاخذ شهريه، تاخذ 260 دينار. ها نهار فهمتني، نهار اللي خديته، فهمت، ما صبوليش الشهريه، فهمت. مشيت شكيت، قلت لهم ويني ما صبيتوليش فلوس؟ مشيت شكيت، قالوا لي رانا اعطيناك carnet مجاني على مرتك، فهمت ولا؟ وانت مازلت صغير. يا ولادي عمري 55 سنه، وين مازلت صغير؟ باهي عملوا لي خدمه، عملوا لي خدمة خلينا ندخل منها الفلوس وناكل منها الاخرى ونخلص منها كريه، ما بوش. منين تعيش تو؟ كيفاش تتصرف؟ ايش عندك صغار؟ ما عنديش صغار، ينوب ربي، اما نعيش حاشاك من ال poubelle، نلقط في شوية بلاستيك وشوية boîte باش نجم نعيش، باش نجم نعيش، صدقني، فهمتني ولا؟ اليوم الصباح المتسلفت 10,000 باش جيت لتونس باش نقابل الادارة الكبيرة يعمل. منين انت؟ انا اصلي من قروان ونعيش في قرنبالي، عندي 25 سنة في قرنبالي، عايش في الكرا، عايش في الكرا. خلص كريك؟ والله ولاد الحلال، واحد يعطيني 5 وواحد 10، فهمت ولا؟ بما فيهم واحد اسمه وسام المناعي، يرحم الأميمة اللي جابته، يرحم الأميمة اللي جابته، خوه ما ثمش، خلص عليه شهرين كرا، خلص لي الضوء والماء، فهمت؟ يرحم الأميمة اللي جابته. فهم المعتمد باش يسمعني، فهمت ولا لا؟ كل ما تمشي له ما عملولكش لا اعانه، ما وقفوش معاك؟ لا عملوا لي لا اعانه لا، فهمتني ولا؟ بو يسمعوني، وهذاك يقول لي برا لهذاك وهذاك يقول لي برا لهذاك. لقيت حتى حل، ماذا بيك نحب صوتي توصلوا للناس جماعة الخير يعاونوني ويوقفوا معي يعملوا لي شهرية لمرتي. ما طلب منهم شيء، قلت لهم اعطوني توك توك، ما اعطوني توك توك، صعبة عليه، قالوا لي يلزمك permis، فهمتي ولا؟ قلت لهم permis ان شاء الله طرف بلاستيك نعمل permis على توك توك، فهمتي ولا؟ نعمل permis على توك توك، وفهمتي ولا؟ مشيت لهم زاد قالت لي، فهمتي، ما نعطوش شهرية لمرتك لما تجيب لنا ورقة من عند الطبيب اللي انت مريض، وانا مانيش مريض، انا مجنون اصلا، فهمتني؟ اصلا مجنون وعلى اعصابي، ديما على اعصابي، فهمت؟ ديما على اعصابي، صدقني عايش من ال poubelle، صدقني عايش من ال poubelle. شو معناها عايش من ال poubelle؟ معناتها تلقط وتبيع؟ في شوية بلاستيك، في شوية boîte حشاك ونبيع، نلقيت شوية دبش معلقين في ال poubelle نهز نبيعهم لي، بما فيهم امس بعد ب 15,000 طرف فريب، فهمت؟ باش نعيش، باش نعيش، كريه ماهوش خالص، ضوي ماهوش خالص، ما لقيت حتى حل، ما لقيت. معناتها اللي تلقتهم تخلص بهم الكري، تخلص بهم ماء وضوء، تاكل بهم، داوي بهم المراة. بما فيهم ولامس بركة هزيتها، فهمتي ولا؟ هاو التحليل، هاي الدويات، ما بوش يعطوني الدواء، قالوا لي يلزمك برا اشري. يا ولادي ما عنديش انا باش نشريه، ما عنديش باش نشريه، ايش باش نعمل؟ كريه ماهوش خالص، عملوا لي حل، ما بوش يسمعوني، ما بوش يسمعوني. عندها المراة مريضه وانت في الحالة دي. مرا حاجة عينيك، فهمتي ولا؟ تستعمل في الاكسجين بال appareil في الدار، بال appareil في الدار، فهم؟ ما لقيت حتى كان خلاها وحدها، فهم؟ نخاف. في نهار مشيت نخدم، مرة ما هزوا التليفون الجيران وقالوا لي يجي لمرتك راهي مش تموت. نخاف ولا مشيت نجري، فهمتني؟ قام خرجه كشكوشه منه وكشكوشه منه، ما لقيت حتى حل. عمل ال dossier نتاع التبني باش يعطوني غشير، فهم؟ الاخرين مدنا شربه ماء ما اعطوني، فهم؟ عملت المطلب الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، ما ثم شيء، ما ثم شيء، ما ثم شيء، ما ثم شيء. ما بوش يوقفوا معايا، ما بوش يوقفوا معايا، ما بوش يوقفوا معايا. لا يحضر في مهرجان العنب، لا يحضر في مهرجان العنب. ما هو قوم بالزوالي، قوم بيا يا خويا، فهمتي؟ عاوني، عاوني، فهمتي؟ الشؤون الاجتماعيه؟ مشيت، ما بوش يسمعوني، ما بوش يسمعوني. ليه ما يسمعوكش؟ يقولوا ما يقفوش واحدة تقول لي برا لهذاك، واحدة تقول لي برا لهذاك، فهمت؟ ما فهمت يا اولادي. ما عندي ما يثبت، وعندي dossier من عند الطبيب اللي مرتي مريضه، فهمت؟ ولا l'appareil، تستعمل في l'appareil، والناس الكل تعرفني، فهمت؟ قالوا لي لا، فهمت؟ انا قلت لهم باهي، دبروا لي خدمه، نجاه القانون، دبروا لي خدمة خلينا ناكل منها خبيزه لخ، فهمت؟ ما بوش لا بو يدبروا لي خدمه، لا بو يعملوا شهرية لمرتي. ما فهمت حتى حل، ما فهمت حتى حل. العائله، كان الجيران، كان مع كان جيراني يعاونوا فيا، جيراني. العائله؟ ما عنديش، ما عنديش، وحدي من نتخبط وحدي والله فما انسان ما عندكش لا اخوه لا ولاد عم لا حتى حد؟ اخواتي يعيشوا في البلاد، اخواتي يعيشوا في البلاد، والشايب فد ولا كبير عمره في ال 95 سنه، فهمتني؟ وانا وحدي لهنا في قرنبيل. عائلة المراه؟ عائلة المرأة، أمي ماتها تعاون فيا، أمي ماتها تعاون فيا، نمشي لها كل عشية، مرة تمد لي 5000، مرة 2000، فهمتي؟ هي عاملة حوينيت بتاع طابونة، فهمت؟ أمي ماتها هي اللي قاعدة تعاون فيا. ما لقيت حتى على الكرية، ماهوش خالص، الضوي ماهوش خالص، ولات الدار عطتني تنبيه خلص ولا أخرج. ما فهمت شيء أنا، ما فهمت شيء. دموعك عزيزه، وربي اكيد مش ما يخليها بحتى حد، ما بيت حد جيعان في تونس. بقدرة ربي، بقدرة ربي، فهمتني؟ ولا بقدرة ربي من بيت حتى حد جيعان، عارفين، فهم؟ خبز وما، فهمتني؟ ولا لا، ويزي فضل من عند ربي، فهمت ولا؟ انت طالب توا، تحب شهرية على الاقل تلقى دواء مرتك. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعملوا لي شهرية لمرتي، فهمتي؟ ولا ويعملوا لي مواد رزق، يعملوا لي مواد. سواء من الدولة ولا من اهل الخير. سواء من الدولة، سواء من أهل الخير. نجاه القانون ما نقراش، هذاك علاش أختي، هذاك علاش ما نقراش، نجاه القانون. ولاد الحلال، فهمتي؟ ولا يعاونوا فيه، 1000، 2000. الحمد لله، على الاقل ديما ديما العجلة تدور. الحمد لله، لا الحمد لله، الحمد لله، جماعة الخير يرحم والديه، فهم؟ ما انت تحب مورد رزق، ما تحبش تقعد ديما تمد في يديك. صح، باش ما نمدش يدي اختي، باش ما نمدش يدي لهذاك ولا لهذاك، فهمتي؟ ولا يعملوا لي مواد رزق نجم نعيش منه، ويعملوا لي شهرية لمرتي. ما طلب منهم شيء، طلب المستحيل. الديار يفرقوا فيها وجوه، يعطوا فيها وجوه، فهمتي؟ ولا ونا ما بوش يعطوني. عملت المطلب الاول، الثاني، الثالث، الرابع، علاش ما يعطونيش؟ علاش؟ طلب الدار ما خديتش، طلب الدار عملت ما يعطونيش، ما يعطونيش. طلبت صغير ما خديتش. ما عطونيش. طلبت الدار ما عطوني، طلبت صغير ما عطوني، طلبت توك توك قالوا لي تجيب لنا permis. طلبت خدمة معك. طلبت خدمة ما عطوني، فهمتي؟ ما عطوني شيء، ما عطوني شيء. الدولة ما وقفتش معايا، ما هوش واقفة معايا.